وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. ما شاء الله ما شاء الله، مرحبا، سبحان الله. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. ما شاء الله. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. والله المستعان على ما تصفون. فالصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. والله المستعان على ما تصفون.
وجاءت سيارة فأرسلوا قال يا بشرى هذا غلام ما شاء الله. قال يا بشرى هذا غلام قال يا بشرى هذا غلام وأتوا بضاعة والله عليم بما يعملون والله عليم بما يعملون آمين. وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ما شاء الله. صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار ما شاء अल्लाह। एक मरतबा फिर तिलावत कलाम पाक की सादत मिली सुनने की। अजीज़ान गिरामी, ये